Welcome all my dear of the second prep grade. That's a big time for science, and today we will have the last revision or the last review for this semester for what we have studied on the first term. So now let's welcome you all my dear people of the second prep grade. اهلا بكم كل مشاهدينا طلبة الصف الثاني الاعدادي. ان شاء الله النهارده هنكمل او هنراجع اخر مراجعه لينا يمكن تكون قبل الامتحان تقريبا 24 ساعه او يوم تحديدا. ان شاء الله امتحان بكره، وزي ما عرفنا ان السبيسيفيكيشن او مواصفات الامتحان هي كلها عباره عن اسئله تشوز، فعشان كده خلينا النهارده الحلقه كلها يعني important selection of the choose question، يعني اسئله مهمه جدا من اسئله تشوز، يمكن فيها مستوى التفكير شويه، يمكن فيها تفكير اكتر من بعض الاسئله الثانيه، يمكن يكون فيها critical thinking او التفكير الناقد او التفكير المنتقد او اللي فيه نقد شويه، او فيه بيسموها كده مستوى التفكير. فنركز مع بعض شويه، وريت نجهز كده ورقه وقلم عشان نسجل الاسئله ديت لانها مهمه جدا، او لو نقدر كمان نتابع الحلقه على اليوتيوب يبقى كويس قوي. So now let's start without delaying the first question of choose the correct answer. نشوف اول سؤال مع بعض. Number one, the question says point is a radioactive element which is used in food preservation. Point is a radioactive element which is used in food preservation. مين هو العنصر المشع اللي بيستخدم في حفظ الغذاء؟ Again, point is a radioactive element which is used in food preservation. Liquefied sodium, liquefied nitrogen, cobalt 60, water. Again, point is a radioactive element which is used in food preservation. Liquefied sodium, liquefied nitrogen, cobalt 60, water. Sure طبعا هيكون cobalt 60. Cobalt 60 is a radioactive element which is used in food preservation. Cobalt 60 او عنصر الكوبالت 60 العنصر المشع which is used in food preservation. طب لو نفتكر مع بعض give reason، لانه مش جاي بكره بس نفتكر مع بعض ليه بستخدم الكوبالت 60 في حفظ الغذاء. Because cobalt 60 produces gamma rays that prevent microbe reproduction. Again لان الكوبالت 60 بينتج اشعه اسمها gamma rays ودي بتمنع نمو الميكروبات. Again cobalt 60 produces gamma rays which prevent microbes reproduction. Another question that says سؤال تاني بيقول لي is from endangered species. is from endangered species يعني نوع او فصيله من الفصائل المهدده بالانقراض. ناخد بالنا هنا انا ما بطلبش منك extinct animal حيوان منقرض، لا بطلب منك endangered species يعني حيوان مهدد بالانقراض، هينقرض لو احنا ما خدناش بالنا وعملنا كده الوسائل اللازمه او يعني النصايح اللازمه عشان نحاول نمنع الانقراض. طب كنا خدنا قبل كده نوعين من الانيمالز، في انيمال سميناها اكستنكت انيمال او حيوانات منقرضه زي مثلا الكواجا او دودو بيرد، وكمان كان في اكستنكت انيمال في الاولد ايج في العصور القديمه زي الديناصور او الماموث. لكن هنا بطلب منك مش اكستنكت انيمال، بطلب منك اندينجرد انيمال حيوان مهدد بالانقراض. طب زي مين؟ طيب شوف كده الاختيارات اللي عندنا، عندي ديناصور، بالد ايجل، دودو بيرد، كواجا. دودو بيرد كواجا. طب ديناصور هنستبعدها لانه فعلا اكستنكت بس من العصور القديمه. دودو بيرد وكواجا كمان هنستبعدهم جدا لان هما الاثنين اكستنكت يعني حيوان منقرض بس من العصور الحديثه او بنسميهم ريسنت ايج. يبقى بالد ايجل هو اللي فعلا هيكون endangered species حيوان مهدد بالانقراض. بالد ايجل او النسر الاصلع زي ما بنسميه كده لان عنده وايت feather around his head، هو يبان كده ان هو كانه اصلع يعني او اقرع من بعيد شويه، لكن هو طبعا مش كده، هو الفكره ان هو عنده وايت feather ريش ابيض حوالين his head حوالين راسه، فعشان كده بيبان انه ما عندوش شعر حوالين راسه. يبقى البالد ايجل هو اللي هنسميه endangered species. endangered species. طب هل في حيوانات ثانيه endangered؟ طبعا عندنا كمان راينوسيرس وحيد القرن او الخرتيت، وعندنا كمان باندا بير، وفي كمان endangered plant نبات مهدد بالانقراض زي papyrus plant نبات البردي. papyrus plant او نبات البردي. نشوف سؤال مع بعض تاني. point is used to determine the altitude in planes. point is used to determine the altitude in planes. الجهاز المستخدم لتحديد الارتفاع في الطائرات. altimeter، aneroid، voltmeter، barometer. تاني كده altimeter، aneroid، voltmeter، barometer. طب نشوف كده التشويسز دي من الاخر خالص. barometer هو كان جهاز بيقيس الاتموسفيريك بريشر الضغط الجوي، لا مش هو ده. طيب فولتميتر ده كان جهاز بيعمل حاجه اسمها ووتر الكترولايزز تحليل الميه كهربيا اللي كان عمله واحد اسمه هوفمان وسميناه كمان هوفمان فولتميتر، وعشان كده كنا بنستخدمه في ووتر الكترولايزز عشان احلل الميه لاكسجين وهيدروجين. طيب انيرويد
هو الاندرويد ده كان تايب اوف باروميتر، نوع من الباروميتر، بس بيستخدم ليه؟ بيستخدم عشان يعمل بريدكت وذر، يتنبأ او يتنبأ بالطقس. طب التيميتر متهيألي اقرب اجابه، او هي فعلا الاجابه الصح تماما، لان حتى الكلمه قريبه جدا من نطق كلمه altitude، يبقى altitude الارتفاع، عشان اقيسه واستخدم جهاز اسمه altimeter. altimeter يبقى تاني altimeter is used to determine the altitude in planes because altimeter can measure the altitude based on atmospheric pressure. هو جهاز بيقيس الارتفاع في الطيارات معتمدا على الضغط الجوي based on the atmospheric pressure. So the question again will be that altimeter is used to determine the altitude in planes. Another question. Point is a complete body fossil. Point is a complete body fossil. مين هي الحفرية جسم كامل؟ ديناصور، راديولاريا، ماموث، ورم. تاني كده، ديناصور، راديولاريا، ماموث، ورم. مين فيهم كان حفرية جسم كامل؟ يعني الجسم الكامل للحيوان ده او للكائن ده with complete body without decomposition، كان جسمه كامل بدون اي تحليل. يعني لقينا كده الفليش، اللحم بتاعه زي ما هو، his hair, his food inside the bowel or inside the intestine، الاكل كان جوه الامعاء زي ما هو ما اتحللش، ولو انه حصل له death، حصل له موت وانقراض from 25,000 years، من 25,000 سنه. طيب ليه؟ لانه اتحفظ في السنو او في الجليد او في الثلج. مين هو الحيوان ده او الكائن ده؟ هو الماموث. يبقى هقول ماموث is a complete body fossil. ماموث is a complete body fossil. طب نفتكر مع بعض، كان في حيوانات تانية complete body fossil او في حفريات تانية نقدر نسميها complete body fossil. طبعا كان عندنا امبر فوسيل، حفرية الامبر، وهي عبارة عن resinous matter، مادة صمغية بتفرزها بعض الاشجار زي الباين تريز، وكانت بتحفظ فيها الانسكتس، الحشرات. يبقى لو قلت امبر فوسيل او انسكت امبر فوسيل وده ادق شويه، برضه هقدر اسميها complete body fossil. يبقى لما يطلب مني complete body fossil، حفريه جسم كامل، انا عندي تو اكزامبلز مهمين قوي، هما ماموث فوسيل. ماموث فوسيل حيوان الماموث اللي هو اشبه بالفيل يعني، ولو انه اكبر من الفيل تقريبا 3 تايم، 3 مرات، يعني حجمه اضخم من الفيل كتير جدا، وطبعا ده حيوان منقرض. وكمان انسكت امبر فوسيل، حفريه الحشرات المحفوظه في ماده الامبر، ودي ماده ريزونانس ماتر، ماده صمغيه secreted by pine trees، بتفرز من بعض الاشجار زي اشجار الصمت او الصمغ مثلا او حاجه زي كده. نشوف مع بعض سؤال تاني برضه choose the right answer، وعشان كده بنصحكم please in this question read all the choice، اقرا كل الاختيارات كويس قوي، لان ربما يكون كل الاختيارات صح، او ربما يكون more than one choice is right، ربما يكون في اكتر من choice يكون صح. يمكن ما تعرضناش لسؤال زي كده لغايه دلوقتي، لكن ممكن جدا يكون في بعض الاختيارات تكون اكتر من واحده هي اللي صح، زي مثلا A and B, A and C, all the previous answers or all are correct and so on. طب هنا بيطلب مني سؤال تاني مهم قوي برضو، بيناقشني في جهاز اسمه فولتمتر هوفمان. الجهاز ده احنا عرفنا انه بيعمل water electrolysis، تحليل الميه كهربيا. يعني بيعمل ايه في الميه؟ بيعمل electrolysis water to obtain hydrogen gas and oxygen gas. طب نشوف السؤال بيقول ايه. If hydrogen volume in water electrolysis is 20 centimeter cubic, so oxygen volume will be 5 centimeter cubic, 10 centimeter cubic, 20 centimeter cubic, 40 centimeter cubic. Again, the question says, if hydrogen volume in water electrolysis is 20 centimeter cubic, so oxygen volume will be 5 centimeter cubic, or 10 cubic centimeter, or 20 cubic centimeter, or 40 cubic centimeter. طب نفتكر مع بعض فولتمتر هوفمان ده كان شكله ايه بالظبط، وايه فكرته، والايديا اوف وركينج. نرسم مع بعض كده فولتمتر هوفمان، نشوف مع بعض كان بيتكون من ايه. احنا عارفين ان هو كان بيتكون من 3 تيوبس connected with each other، متصلين ببعض، 3 انابيب بنحط فيهم ووتر، وبيحصل الميه عمليه اسمها ووتر الكترولايز. طب نرسم مع بعض كده فولتمتر هوفمان. اوكي، ده كان شكله تقريبا كده سامبلي 3 تيوب زي ما اتفقنا، 3 انابيب، وهنا التو بولز اوف الكتريستي، قطبين الكهرباء. لو في ووتر هنا هتطلع هنا وهنا كمان، وهنقفل كويس قوي. بعد شويه ايه اللي هيحصل؟ هيحصل الميه حاجه اسمها ووتر الكترولايزس، تحليل الميه كهربيا. طب لما حصل ووتر الكترولايزس، الميه اتحللت، ايه اللي حصل؟ لقينا ان عند النيجاتيف بول راح عندها الهيدروجين، فكل المسافه دي هي الهيدروجين H2.
طيب ليه الهيدروجين راح عند النيجاتيف بول؟ لان هو بوزيتيف، احنا عارفين دايما البوزيتيف بيحب يعمل اتراكشن او بيحب يعمل اكيوميليشن تجمع عند النيجاتيف بول، دايما البوزيتيف يحب النيجاتيف، زي بالظبط الماجنت كده، النورث بيعمل اتراكشن مع الساوث بول، والساوث بول بيعمل اتراكشن مع النورث بول. طب ده البوزيتيف بول هيجمع عنده الاكسجين جاز، هلاقي الكميه دي بس هي الاكسجين جاز. طب what you notice، انت هتلاحظ ايه؟ هلاحظ ان volume of oxygen is double the volume of volume of hydrogen is double the volume of oxygen. دايما هلاحظ ان حجم الهيدروجين تقريبا قد الاكسجين 2 تايم، يبقى 2 to 1، الريشيو هنا 2 to 1. يبقى دايما كده في فولتمتر هوفمان هلاحظ ان the volume of hydrogen is double the volume of oxygen. يعني لو الهيدروجين ده for example مثلا 20 سنتيمتر كوبيك، هلاقي الاكسجين 10 كوبيك سنتيمتر. لو الهيدروجين 100 سنتيمتر كوبيك، هلاقي الاكسجين 5 سنتيمتر كوبيك، 50 بس 50. طب لو الاكسجين فور اكزامبل مثلا 30، يبقى الهيدروجين هيبقى 60. يبقى دايما الهيدروجين ضعف او دبل الاكسجين جاز. طب نشوف السؤال كلام تاني كان بيقول لي ايه؟ if hydrogen volume، لو الهيدروجين volume in water electrolysis of voltmeter Hoffman is 20 centimeter cubic, so oxygen volume will be. هنا كان بيقول لي الهيدروجين volume كان 20، يبقى الاكسجين هيكون كام؟ الاكسجين هيكون الهاف، النص بالظبط، لان احنا عارفين الهيدروجين هو دبل اكسجين، يبقى اكيد هيكون الاكسجين 10 سنتيمتر كيوبيك or 10 cubic centimeter. تاني كده، if hydrogen volume in water electrolysis is 20 centimeter cubic, so oxygen volume will be 10 cubic centimeter، لان دايما الاكسجين بيبقى half the volume of hydrogen او الهيدروجين double the volume of oxygen. طب دلوقتي انا حاسس حد كده ممكن يقول لي طب ليه مثلا، يعني ليه دايما الهيدروجين كده هو الاكتر من الاكسجين؟ اشمعنى يعني الهيدروجين اكتر من الاكسجين؟ احنا عارفين ان تركيب الووتر H2O. يعني ايه H2O؟ يعني water molecule consists of 2 hydrogen atom and 1 oxygen atom. طب ما دام الووتر فيها 2 hydrogen atom 1 oxygen atom، يبقى دايما الهيدروجين هيكون دبل الاكسجين، يبقى دايما الهيدروجين هيكون دبل الاكسجين فوليوم. يبقى دايما اي مولكيول ووتر او اي كميه ميه لو حصل لها ووتر الكترولايزس تحليل كهربي، هلاقي كميه الهيدروجين اللي عندنا طالعه من الجهاز دوت هتكون دايما دبل the quantity or the volume of oxygen. كميه الهيدروجين هتكون قد الاكسجين تقريبا دبل او مرتين بالظبط. فناخد بالنا من السؤال ده كويس قوي ونشوف هو اداني مين، اداني الهيدروجين ولا الاكسجين. لو قلت لك مثلا فور اكزامبل ان الاكسجين 40 كيوبيك سنتيمتر، يبقى الهيدروجين هيكون كام؟ هيكون 80 كيوبيك سنتيمتر. لو قلت لك ان الهيدروجين زي السؤال ده مثلا 20 كيوبيك سنتيمتر، يبقى الاكسجين هيكون كام؟ اكيد هيكون 10 كيوبيك سنتيمتر. يبقى دايما الهيدروجين دبل الاكسجين، الهيدروجين قد الاكسجين مرتين تقريبا. سؤال تاني، all these gases are greenhouse gases except all these gases are greenhouse gases except carbon dioxide، O2 oxygen يعني، N2O nitrous oxide، CH4 methane gas. اخد بالنا كويس قوي، هنا بيطلب مني حاجه مش من الجرين هاوس جاس. طيب ده ليه واحد يقول لي يا مستر ده بيقول جرين هاوس جاس، بس بقول لك اكسبت. يعني ايه اكسبت؟ ما عدا، انا عايز جاس ما يكونش تبع جرين هاوس جاسز. طب هم مين جرين هاوس جاس ويعني ايه جرين هاوس جاس؟ جرين هاوس جاسز هم اللي سميناهم جلوبال وارمنج جاسز او سميناهم كمان وارمنج جاس او ريزونز اوف جلوبال وارمنج. طب هم مين تحديدا؟ نفتكر مع بعض كده، كان هم كربون دايوكسيد، ووتر فيبور، نيتروس اوكسيد، ميثان جاس، وات لاست كلوروفلورو كربون كومباوند. نكتبهم مع بعض تاني كده عشان ما ننساهمش. مين هم؟ reasons يعني اسباب، reasons of global warming اسباب الاحتباس الحراري، عشان كده بنسميهم جرين هاوس جاسز. احنا شبهناهم ان هم بيعملوا زي جرين هاوس فينومينا around the earth. يعني لو الارث اهي دي الكره الارضيه، هم عملوا كده زي بالظبط تاثير الصوبه البلاستيكيه او الصوبه الزجاجيه على الارض، انه خلوا السان ريز تدخل لكن ما تخرجش تاني، فعملوا كده حاجه اسمها جلوبال وارمنج او احتباس حراري. طب مين هم الجاسز دول اللي عملوا مشكله الجلوبال وارمنج؟ نمبر 1 CFC او كلوروفلورو كربون كومباوند. نمبر 2 كربون دايوكسيد جاس. نمبر 3 ووتر فيبر بخار المي. نمبر 4 ميثان جاس غاز الميثان. نمبر 5 نيتروس اوكسيد N2O او نيتروجين اوكسيد. طب مين بقى في السؤال ده مش تبع الجرين هاوس جاسز؟ نقراهم من تاني كده مع بعض نشوف التشويسز. بيقول لي all these gases are greenhouse gases except
carbon dioxide, oxygen gas O2, N2O nitrogen oxide, CH4 ميثان. طبعا اكيد oxygen gas. oxygen gas طبعا غاز ملوش علاقه خالص بالجرين هاوس او الجلوبال وارمنج فينومينا، بالعكس ده هو غاز مهم جدا للريسبريشن والكومباشن والدايفنج respiration in surgeries وdental او mechanical ventilation تنفس صناعي. غاز مهم جدا طبعا، هو غاز الحياه بالنسبه لنا الاكسجين جاز فور respiration. هو غاز ملوش علاقه خالص بالجلوبال وارمنج او الوارمنج جاسز. يبقى هقدر اقول كده ان oxygen gas is not included in the warming gases. هو غاز غير متضمن داخل عمليه او داخل اسباب الاحتباس الحراري او الجلوبال warming. Again the question says all these gases are greenhouse gases or warming gases except oxygen gas، ما عدا غاز الاكسجين. نروح مع بعض لسؤال تاني. Number of electrons in the outermost energy level in calcium 20 is 1 2 3 4. Number of electrons in the outermost energy level in calcium 20 is 1 2 3 4. هنا بيطلب مني عدد الالكترونز اللي موجوده في اخر انرجي ليفل في الكالسيوم 20. طب احنا عارفين عشان اقدر اعرف عدد الالكترون لازم اعمل عمليه اسمها configuration، عمليه توزيع الكتروني. طب نفتكرها مع بعض كده كنا بنوزع ازاي؟ قلنا ان الاتوم جواها نيوكليوس contains نيوكليوس وحواليها انرجي ليفل. هم كام انرجي ليفل؟ هم 7 انرجي ليفل. طب هوزع ال 20 دول ازاي؟ قلنا اول انرجي ليفل is saturated with 2 electrons. اول واحد بياخد 2 الكترون. Second energy level is saturated with 8 electron والتاني بياخد 8. وكمان التالت والرابع برضو is saturated with 8 electron. طب نفتكر كده مع بعض ازاي نوزع الكالسيوم 20. كالسيوم 20 نيوكليوس فيرست انرجي ليفل اللي هو اسمه K هياخد 2 electron. ال 20 خلصوا؟ لا لسه شغالين معانا، الرقم كبير شويه. L السكند انرجي ليفل المستوى التاني هياخد 8 electron كده بقوا 10، لسه برضه 20 ما خلصوش. طب M الثيرد انرجي ليفل او المستوى الثالث هياخد برضه 8 كده بقوا 18. هيتبقى 2 بس من ال 20 هحطهم في الان انرجي ليفل او الفورث انرجي ليفل يبقى 2 8 8 2. هو هنا بيطلب مني ايه في السؤال دوت؟ number of electrons in the outermost energy level. عايز اعرف فيه كام الكترون في اخر مستوى طاقه في الكالسيوم تحديدا. يعني الكالسيوم هنا عنده 4 انرجي ليفل، انا عايز اعرف في كام الكترون في اخر انرجي ليفل. طب بص مع بعض كده من تاني، انا عندي فعلا 2 الكترونز يبقى هقدر اقول له 2 electrons in the outermost energy level. 2 electrons in the outermost energy level. طب سؤال تاني كان ممكن يطلب مني مثلا هو الكالسيوم 20 دوت عنده كام انرجي ليفل اصلا؟ يعني بيطلب مني كده number of energy level in calcium 20. نشوف كده مع بعض. الكالسيوم وزعناه كالتالي 2 8 8 2. يبقى عنده كام انرجي ليفل؟ لو طلب مني سؤال تاني يعني هقول له 4 انرجي ليفل 4 انرجي ليفل. لكن السؤال ده تحديدا كان بيطلب مني في كام الكترون in the outermost energy level. هقدر اقول له كده 2 electrons in the outermost energy level. السؤال من تاني بيقول لي number of electrons in the outermost energy level in calcium 20. هقدر اقول له 2 electrons. لكن لو طلب مني في كام energy level هقول 4 energy level 4 energy level. شوف مع بعض السؤال من تاني. the number of periods in neon 10 atom is sorry 1 2 3 4. Number of periods in neon 10 atom is 1 2 3 4 electrons 4 periods. طب ازاي اعرف رقم البيريود؟ حد يفكرني كده عشان نعرف رقم البيريود او عدد البيريود. it is indicated by the number of energy level. بقدر اعرفها عن طريق عدد الانرجي ليفل. طب امال هو ايه الرقم اللي كان بيكون electrons in the outermost energy level؟ لا ده indicate ده group number، ما نلخبطش بين ده وده. طب ناخد اكزامبل كده يوضح العمليه شويه. لو قلت مثلا هو اكزامبل مش تبع السؤال ده لكن هو مهم جدا عشان نفهمه. Na11 اوكي، عشان اعرف الجروب كام وبيريود كام يعني جروب وات وبيريود وات لازم اعمل configuration 2 8 1. طب ازاي نعرف الجروب؟ جروب هو the last energy level electrons او the number of electrons in the outermost energy level. يبقى هنا جروب 1. وقلنا كده واحنا مطمنين كل الشغل عندنا السنه دي ان شاء الله جروب A يبقى 1A. طيب عشان اعرف period number بعد الانرجي ليفل 1 2 3 يبقى period 3.
طبعا بيريود ما فيهاش A ولا B، يعني هي بيريود هم 7 periods بس ما فيش A ولا B خالص، هم 1 2 3 4 5 6 7 without any letters، ما نلخبطش بقى يا ابطال يعني يا شبابي حلوين. طب هنا عايز اعرف البيريود نمبر اللي موجوده في النيون، انا قلت اكزامبل مش موجود في السؤال ده اللي هو الصوديوم، لكن هنا بتكلم عن النيون في الكويشن ده. طب عايز اعرف البيريود نمبر، نعرفها ازاي؟ برضه هعمل كونفيجريشن وهعد عدد الانرجي ليفل، هو ده اللي هيكون بيريود نمبر. طب نجرب كده، نيون 10 نيون 10 configuration 2 8. طيب يبقى هنا عايز اعرف البيريود، هقول له بيريود 2 ليه 1 2 بيريود 2 لان هو عنده 2 انرجي ليفل بس. طب لو طلب مني الجروب نمبر هنا، ودي بقى يعني تريكه مهمه قوي وتقعنا كتير قوي في الامتحانات، واحد يقول لي جروب 8 اوكي انا موافق، بس بصراحه كده يعني اللي يقول 8 طالب مش متميز قوي. ليه؟ عرفنا ان جروب 8 ليها اسم جديد خالص اسمها جروب 0، اسمها جروب ايه 0 او inert gases، ودايما كده اي اتوم بيكون ساتوريتد بتكون مشبعه زي الايد كده، يعني اخر انرجي ليفل عندها كومبليتد او كامل هنسميها انرت جاس او هنسميها جروب 0 مش جروب 8، هنسميها جروب 0 مش جروب 8. ولو 8 مش صعب مش غلط يعني اوكي يعني اتس اكسبتد مقبوله، لكن الاصح ان انا اقول جروب 0 زي ما سماها بالظبط موزلي، هو discovered or هو invented the modern table or invented the second table which we have studied this time. طبعا عارفين كويس قوي ان موزلي هو اللي عمل الجدول التاني درسناه السنه دي في lesson 1 in chemistry. طب يبقى تاني هنا the number of periods in neon 10 is 2 or because it has 2 energy level، هقول number 2 لانه عنده 2 energy level. نشوف مع بعض سؤال من تاني. A scientist who discovered the main energy level is Mendeleev pour Rutherford. Mendeleev pour Rutherford. ناخد بالنا هنا بطلب منك ساينتست بس مش عمل تيبل، احنا عارفين مين هم اللي عملوا التيبلز؟ مندليف وموزلي. مندليف عمل اول تيبل وقلنا عليه he arranged the element in an ascending order according to their atomic weight، ده مندليف. طب موزلي arranged the elements in an ascending order also according to their atomic number. يبقى الفرق بين مندليف وموزلي كلمه واحده بس، مندليف اشتغل بالاتوميك ويت لكن موزلي اشتغل بالاتوميك نمبر. طب هنا بتكلم عن ساينتست، عن عالم بس ما عملش تيبل، امال عمل ايه؟ اكتشف ان الانرجي ليفل او اكتشف ان النيوكليس حواليها مين انرجي ليفل اللي هم 7 اللي هم كي ال ام ان او بي كيو. طيب مين هو الساينتست ده؟ طبعا هو بور، وما نلخبطش وننطقها بوهر، لا بور هو عالم الماني دايتش ساينتست او جيرمان ساينتست. طبعا كان اعتقد في الالماني ولانه مش دارسه قوي يعني ما بننطقش حرف الاتش في النص، فعشان كده بنقول بور مش بوهر. طب بالنسبه لرذرفورد هو اكتشف ايه؟ رذرفورد اكتشف ان النيوكليوس فيها بوزيتيف بروتون. يبقى بنفرق كويس قوي بين التو ساينتست اللي عملوا تيبل اللي هم مندليف وموزلي، والتو ساينتست اللي اكتشفوا اكتشافات ثانيه ساعدت في التيبلز زي رذرفورد اللي اكتشف النيوكليوس فيها بوزيتيف بروتون، او بور اللي اكتشف ان الانرجي ليفل او النيوكليوس سوري حواليها 7 مين انرجي ليفل. تاني كده نفتكر مع بعض عندنا كام ساينتست في الدرس الاول او في المنهج بتاعنا، طبعا خصوصا في الدرس الاول يعني نكتب مع بعض اسمائهم: مندليف موزلي، كمان رذرفورد وكمان بور صاحب السؤال دوت. طيب نبدا ببور. بور اكتشف ايه؟ اكتشف ان النيوكليوس حواليها مين انرجي ليفل او 7 انرجي ليفلز. طيب موزلي او نرجع كمان رذرفورد الاول عشان نخلصهم، الاثنين دول ما اكتشفوش تيبلز، محدش يقول لي او ما عملوش تيبل. رذرفورد اكتشف ان النيوكليوس فيها بوزيتيف بروتون. تاني كده رذرفورد اكتشف ان النيوكليوس فيها بوزيتيف بروتون، يبقى هو اكتشف البوزيتيف بروتونز inside the nucleus. طب الفرق بين مندليف وموزلي الاثنين عملوا تيبل، بس ايه الفرق بينهم؟ موزلي كان عمل تيبل arranged the element according to their atomic number، ده بروفيسور موزلي atomic number. طب ومندليف arranged the element according to their atomic weight، طبقا للatomic weight او الوزن الذري للعناصر او للاليمنت. يبقى ده كده نقدر نقول عليه سامري ملخص للساينتستس اللي هم عندنا في الدرس الاول اللي هم مندليف وموزلي اصحاب التيبلز او الجداول اللي عملوها لنا عشان يعملوا arrangement of the element to ease the study عشان يسهل الدراسه. وكمان رذرفورد وبور
هم اكتشفوا اكتشافات مش تيبلز، ما عملوش تيبل، لكن هم ساعدوا في ان احنا نوصل للتيبل دي، زي مندليف ما عمل بالظبط الجدول بتاعه بالاتوميك ويت، او موزلي عمل جدول بالاتوميك نمبر. نشوف مع بعض سؤال تاني. complete body fossil of insects are found preserved in amber, snow, ocean. Complete body fossils of insects are found preserved in amber, snow, ocean. نفتكر مع بعض كده، لسه قايلها من شويه. حفريه الحشره الكامله بتحفظ او بنلاقيها محفوظه فين دايما؟ في ماده الامبر ولا السنو الجليد ولا الاوشن المحيط؟ طبعا اكيد احنا محتاجين ماده تمنع التحلل. طبعا فكر في حاجتين، امبر اوكي ممكن تنفع، او سنو الجليد. بس الجليد ما كانش فيه حشرات، لان اوريدي الحشرات دايما بتعمل عمليه اسمها اسمها هايبرنيشن، يعني عمليه بيات شتوي، فبالتالي ما بتكونش موجوده كتير قوي في الشتاء. طيب يبقى معنى كده الماده الوحيده اللي ممكن الاقي فيها حشرات محفوظه with complete body fossil بجسم كامل او بحفريه جسم كامل، هي اكيد هتكون امبر، ماده الامبر او ماده الكهرمان. ودي ماده ريزونانس ماتر، ماده صمغيه سكريتد بتفرز from pine trees، من اشجار الصنوبر او اشجار الصمت. نوع من الاشجار كده بيفرز ماده صمغيه لما بتقع على اي حشره، الحشره اكيد بتموت، لكن بتحتفظ بجسمها او هيكلها كامل، ما بيحصلش فيها اي ديكومبوزيشن، اي تحلل، عشان كده بنسميها complete body fossil. طب نفتكر مع بعض، هو مين اللي كان موجود في السنو او في الايس في الجليد؟ اكيد هيكون ماموس. يبقى ناخد بالنا عندنا two examples of complete body fossils، حفريتين جسم كامل. هما ماموس هو كان محفوظ في السنو او في الايس التلج او الجليد، والانسكتس كانت محفوظه في الامبر او حفريه العنبر او الكهرمان. يبقى ناخد بالنا تاني ما نلخبطش بين ده وده. تاني كده السؤال بيقول لي complete body fossil of insects are found preserved، وجدت محفوظه in amber, snow, ocean. لا طبعا هتكون amber letter A هي الاجابه الادق او الصح. سؤال تاني خاص بدرس الووتر، من الدروس المهمه جدا عندنا السنه دي. density of ice is point than density of water the density of water. again density of ice كثافه الثلج هي ايه علاقتها بكثافه الميه؟ هل هي less than اقل من، ولا more than اكتر من، ولا equal؟ يمكن السؤال ده هنرجعكم شويه لبريب 1 لاولى اعدادي. طب في اولى اعدادي درسنا درس مهم قوي اسمه dynasty lesson 1 في بريب 1 فيرست ترم، كمان كان اسمه ده درس مهم جدا بيعرفني ليه بعض الماتر بيحصل لها sinks in water بتغوص في الميه، وليه بعض الماترز بيحصل لها float on water تطفو على الميه. ايه السبب في ده؟ السبب ده كله حاجه واحده بس، هي density of matter كثافه المواد. طب نفتكر مع بعض مين المواد اللي كان يحصل لها float on water تطفو على الميه؟ زي مثلا كورك الفل او الفلين، زي مثلا اويل الزيت، وود الخشب، بلاستيك بعض انواع البلاستيك الخفيفه يعني. طب ليه المواد دي بيحصل لها float on water تطفو على الميه؟ because they have density less than density of water. تاني كده because they have density less than density of water، هم عندهم density اقل من density of water، او عندهم كثافه اقل من كثافه الميه. طب هي كثافه الميه كانت كام؟ تقريبا كانت 1. يبقى كل الماترز دي اللي بيحصل لها float on water عندهم density اقل من 1. فور اكزامبل مثلا 0.8 0.9 وهكذا، لازم الرقم يكون عندهم اقل من 1. يبقى اي ماده هيحصل لها float on water عندها density less than density of water. طب اي ماده هيحصل لها sink in water هتغوص في الميه، هتنزل في الميه وهتغرق كده يعني مش هتطلع تاني، ايه اللي هيحصل لها او ايه السبب في ده؟ السبب في ده ان عندها density more than density of water، عندها كثافه اكتر من كثافه الميه. هو الموضوع مش مرتبط بس بالماس على فكره، مش مرتبط بالكتله، لا مرتبط بالدنسيتي. واحنا عارفين الدنسيتي بتساوي ايه؟ بتساوي ماس اوفر فوليوم، بتساوي الكتله على الحجم. يعني موضوع سينك وفلوت ده مرتبط بالدنسيتي، يعني بحاجتين مع بعض، الماس والفوليوم مش الماس بس. عشان كده الميه او البحر ممكن يشيل سفينه كبيره جدا معموله من الخشب، لكن ما ينفعش يشيل مسمار معمول من الحديد. طب ليه؟ الموضوع مرتبط بالماتر نفسها، بالدنسيتي الخاصه بالماتر، يعني الماس على الفوليوم مش الماس بس. محدش يقول لي يعني هو المسمار اتقل من المركب، لا طبعا هو مش اتقل ولا حاجه، ما عندوش ماس اكتر من المركب، لكن الفكره كلها انه مرتبط بالدنسيتي ككل، بالاثنين مع بعض، الماس والفوليوم، او مرتبط بالتايب اوف ماتر، نوع الماده نفسها. وقلنا الدنسيتي سنه اولى انها فيزيكال بروبرتي، خاصيه فيزيائيه مميزه لاي ماده. طيب نرجع كده للتلج، السؤال ده عشان ما نتوهش من بعض. بس هو بيقول لي density of ice كثافه التلج is less than
ولا more than ولا equal to the density of water. طب نجرب مع بعض كده. لو انا جبت cup of water كوبايه ميه وحطيت فيها مكعب تلج، اللي يحصل التلج will float on water، هيطفو على الميه. طيب ما دام هو float on water يبقى عنده density less than density of water. يبقى قاعده كده نحطها في دماغنا، اي حاجه بيحصل لها float on water تطفو على الميه يبقى عندها density less than density of water، اقل من كثافه الميه، عشان كده هي بتطفو على الميه او بيحصل لها floats on water. طب لو السؤال اتغير مثلا قلت لك density of iron، كثافه الحديد is A than density of water، هقوله طبعا more than. طب ليه more than؟ because it sinks in water، لانها بتغوص في الميه. هنا عندنا بنتكلم عن التلج بس في منهجنا، يمكن او عن درس الووتر اي ماده بيحصل لها float on water تاني هيبقى عندها density less than density of water، كثافه اقل من كثافه الميه. يبقى تاني هنا السؤال بيقول لي density of ice، كثافه التلج is less than density of water، اقل من كثافه الميه. شوف مع بعض سؤال من تاني او سؤال تاني. is considered from halogens sodium chlorine helium is considered from halogens sodium chlorine helium. بيقول لي مين من دول يعتبر هالوجين. طب نفتكر مع بعض مين هم الهالوجين دول وايه حكايتهم. هالوجين كان جروب اسمها 7A، وكان الجروب اللي قبل الاخيره في المودرن تيبل الجدول الحديث بتاعنا. طيب هو ليه سموها هالوجين؟ كلمه هالوجين in Latin باللاتيني means forming salt، معناها اللي بيكون الاملاح. طب ليه هم سموها كده؟ لانها فعلا لما بتعمل رياكشن مع الميتال هتبقى املاح. يعني هي دلوقتي مش املاح، لكن ان شاء الله هتبقى املاح امتى؟ لما تعمل رياكشن مع الميتالز. طب مين هم الهالوجين دول؟ نفتكر مع بعض. هالوجين نكتبهم كده، هالوجينز او جروب 7A يعني هم فلوراين F2، كلوراين Cl2، برومين Pr2، ايودين، واخر واحد استاتين. وطبعا ده كان خرج من الجروب ديت يعني، او هو موجود معاه بس كمكان، لكن هو prepared artificially، بيتحضر بشكل صناعي. طبعا كان درس مهم جدا جروب 7A دوت. وكمان كان خدنا جروب 1A اللي سميناها الكالاي ميتال. وبالمناسبه ليه الكالاي ميتال؟ هي مش الكالايز خالص، بس هتبقى الكالاي ان شاء الله يعني لما تعمل رياكشن مع الووتر. نرجع لموضوعنا الهالوجين. ليه سموها هالوجين؟ because they react، بتتفاعل مع with metals، تتفاعل مع الميتالز to form، عشان تكون salts، املاح. اوكي. طب الجروب الحلوه دي اللي اسمها هالوجين مين اللي موجود جواها؟ فلوراين، كلوراين، برومين، ايودين. طب نرجع للسؤال كده ونشوف السؤال كان بيقول لي ايه. point is from halogen، مين هو اللي من الهالوجين؟ صوديوم ولا كلوراين ولا هيليوم؟ اكيد طبعا كلوراين letter B. يبقى هنا the right answer will be letter B which is chlorine. Again, chlorine is considered from halogen. طب نفتكر مع بعض الصوديوم ده كان موجود تبع ايه في الجدول عندنا؟ الصوديوم كان موجود في جروب 1E او سميناها الكالاي ميتالز. اما بالنسبه للهيليوم بقى كان موجود مع الانرجي جاس. طب نفتكر تاني كده مين هم جروب 1E؟ نكتبهم مع بعض. جروب 1E هم هيدروجين، ليثيوم، صوديوم، بوتاسيوم، روبيديوم، سيزيوم، واخر واحد اللي برضو خرج من الجروب ديت فرانشيوم لان هو راديو اكتيف. تاني كده جروب 1E يمكن جروب كبيره شويه عن جروب 7A، فيها هيدروجين، ليثيوم، صوديوم، بوتاسيوم، روبيديوم، سيزيوم، فرانشيوم. ونفتكر تاني مع بعض ان الليثيوم كان the least active metal، اقل عنصر نشاطا في المجموعه ديت، والسيزيوم كان the most active metal. طب بالنسبه للهيدروجين هو موجود برده كمكان مع المجموعه ديت او مع الجروب ديت لان هو جاس، هو مش ميتال، هو جاس نون ميتال. طبعا الاثنين دول جروب 1A وجروب 7A كانوا ليسانسي عندنا في المنهج ان شاء الله السنه دي، وكان درس مهم قوي قوي، كان بيعرفني كده يعني سامبلز او موديلز للتيبل او ازاي ادرس تيبل ان ديتيلز بالتفصيل شويه عشان اقدر اعرف chemical and physical properties of the element found in nature. تاني كده جروب 1E كنا بنسميها الكالاي ميتال، جروب 7A بنسميها هالوجين. جروب 1E سميناها الكالاي because they react with water forming alkaline solutions. جروب 7A سميناها هالوجين because they react with metals to form salts. كلمة هالوجين معناها مكون الأملاح أو forming salts، عشان كده هي بتكون أملاح لما تتفاعل مع الميتالز. سؤال تاني بيقول لي The normal atmospheric pressure at sea level equals what millipar؟ 1013.25 76 1.013
ملي بار. طب نفتكر مع بعض السؤال ده كان من درس ايه؟ كان من درس اتموسفيريك بريشر او اتموسفيريك لاير، طبقات الغلاف الجوي. وهنا كان بيقول لي النورمال اتموسفيريك بريشر، الضغط الجوي المعتاد، بيساوي كام ملي بار. واحد يقول لي انا لمحت رقمين مهمين قوي في الدرس ده، هما 1013.25 و76 والاثنين ينفعوا بصراحه. طب مين هنا الاجابه الادق او الاجابه الصح يعني بمعنى ادق؟ يعني نفتكر مع بعض كده او نكتب مع بعض الرقمين دول مهمين قوي ونعرف هستخدم مين فيهم مع كلمه ملي بار ومين فيهم مع كلمه سنتيمتر اتش جي. الضغط الجوي المعتاد او النورمال على الارض ليه رقمين مهمين قوي، هما 1013.25 و76. يبقى الاختيارين دول صح، A و B صح. طيب يا مستر هنا مفيش A عند B، اعمل ايه؟ عشان استخدم 76 لازم الاقي بعدها سنتيمتر اتش جي، يعني الضغط الجوي المعتاد لو هعبر عنه بارتفاع عمود الزئبق سنتيمتر اتش جي هستخدم 76. طيب امتى استخدم 1013.25؟ لو لقيت عندي كلمة ملي بار، ملي بار او ام بي. طب نرجع للسؤال كده من تاني نشوف هنستخدم مين هنا. بيقول لي the normal atmospheric pressure at sea level، normal atmospheric pressure at sea level point ملي بار. ملي بار ناخد بالنا كويس قوي، يبقى هستخدم 1013.25 ولا 76؟ اكيد هستخدم 1013.25 letter A. الاجابه الاولى هي اللي صح وادق جدا، لكن ينفع استخدم 76؟ ينفع لو في حاله واحده بس، لو في كلمه سنتيمتر اتش جي، لو في كلمه سنتيمتر اتش جي او سنتيمتر زئبق ممكن استخدم ساعتها 76 سنتيمتر اتش جي، لكن هنا مستحيل استخدمها طبعا لانه اوريدي حدد لي انا عايز اقيس الاتموسفيريك بريشر بالملي بار، بالملي بار، يبقى 1013.25 ملي بار. اوكي نشوف مع بعض سؤال من تاني. point is or are used in preservation of agriculture crops. point is or are used in preservations of agriculture crops. مين اللي بيستخدم في حفظ المحاصيل الغذائيه؟ هنا ناخد بالنا عشان كلمه preservation بتيجي كتير قوي، وانا ما بحبش قوي الطالب ياخد السؤال بالشبه، يعني في طلبه كتير قوي بيتسرع في سؤال ويقرا بسرعه جدا وياخد كلمه preservation فيكتب مثلا نيتروجين، اصل النيتروجين هو اللي بيحافظ على الاي كورنيا، قرنيه العين، يكتب مثلا كوبال 60 فود preservation. لا ركز شويه، هنا بقول لك preservation of agriculture crops، انا عايز احافظ على المحاصيل الزراعيه، يبقى اكيد هستخدم انسكتسايد، مبيد حشري، عشان يقدر يعمل كده كومبيتنج للبيستس او الافات اللي موجوده في الاراضي الزراعيه، فاقدر احافظ عليها او على انتاجيتها بشكل كويس قوي. تاني كده السؤال بيقول لي point is used in preservation of agriculture crops. طب ليه قلت is او are؟ والله حسب استخدامي، هستخدم singular حاجه مفرد يعني شيء واحد بس، ولا plural جمع حاجه يعني اكتر من شيء في نفس الوقت. طب التشويس عندي الاختيارات ميثايل برومايد جاس، في غاز اسمه غاز الميثايل برومايد، هالونز في مجموعه غازات اسمها هالونز، نيتروجين اوكسايدز. طب نفتكر مع بعض الثلاث غازات دول كلهم يعني اتكلمنا عنهم وقلنا ان هم بيسببوا اوزون ايروجن، تاكل الاوزون. طب مين فيهم تحديدا كان هو اللي بيستخدم كانسكتسايد للاجريكلتشر كروبس؟ مبيد حشري بس مش في البيت عندنا مثلا، لا ده مبيد حشري للمزارع يعني بشكل كبير شويه. هو كان فعلا ميثايل برومايد جاس، ميثايل برومايد جاس. نرجع تاني للسؤال، السؤال بيقول لي point is or are used in preservation of agriculture crops، هيكون فعلا الاجابه الاولى هي الادق، methyl bromide gas. methyl bromide gas is used in preservation of agriculture crops، بيستخدم في حفظ المواد او حفظ المحاصيل الزراعيه. طب بالنسبه للهالونز، لا دي كانت بتستخدم في حاجه اسمها fire extinguishing، اطفاء الحرائق، هي كانت غازات او مركبات بتطفي الحرائق، لكن للاسف برضه بتسبب الاوزون ايروجن. طب نيتروجين اوكسايد، لا دي كانت بتطلع من الكونكورد بلينز او السوبرسونيك بلينز، لكن برضه بتسبب الاوزون ايروجن. يبقى الثلاثه كلهم مشتركين في حاجه واحده، ان كلهم بيسببوا اوزون ايروجن، وكان معاهم واحد رابع كمان هو سي اف سي. طب نفتكر مع بعض كده ايه هي اسباب الاوزون ايروجن؟ هكتب كده reasons of ozone erosion، اسباب تآكل الاوزون، reasons of ozone erosion. عندنا اكتر من سبب. نمبر 1 كان سي اف سي او كلوروفلوروكربون كومباوند اللي كان منه الفيريون، غاز الفيريون which is used in refrigeration and air condition، طبعا بيستخدم في التكييفات او اجهزه التبريد. كمان عندنا ميثايل برومايد، غاز الميثايل برومايد،
وده اللي هو اللي قلنا عليه، هو ده الاجابه عندنا في السؤال ده، هو اللي بيستخدم كانسكتسايد. يمكن السؤال هنا ما كانش واضح شويه عشان ما قالش انسكتسايد مبيد حشري، لكن هو قال لي اجريكلتشر كروبس، هو مبيد حشري بس مش للمنازل او للبيوت، يعني هو مبيد حشري للمزارع او للاجريكلتشر كروبس، المحاصيل الزراعيه. طب مين تاني كان موجود معانا في الريزونز اوف اوزون ايروجن؟ كان معانا كمان هالونز، ودي قلنا بتستخدم في اطفاء الحرائق. ونمبر 4 نيتروجين اوكسايد، نيتروجين اوكسايدز، ودي produced بتنتج from concorde or supersonic planes، وللاسف برضه بتسبب اوزون ايروجن. الفور reasons دول او الفور جاسز دول كلهم بيسببوا اوزون ايروجن، لكن مين فيهم اللي بيستخدم كانسكتسايد مبيد حشري؟ هو فعلا ميثايل بروميد جاز، ميثايل بروميد جاز which is used as an insecticide for agriculture crops. طب نشوف مع بعض سؤال تاني. بيقول لي the coldest layer in the atmosphere، أبرد طبقة في الهواء. احنا درسنا إن اللايرز عندنا 4 layers هما troposphere، stratosphere، mesosphere، thermosphere. هنا بيقول لي the coldest layer. يمكن في الدرس ده لما درسناه قلنا كتير قوي إن الطالب متميز قوي هو اللي ممكن يعمل comparison، مقارنة بين الفور لاير، بين الأربع طبقات troposphere، stratosphere، mesosphere، thermosphere. لو عملنا comparison، مقارنة، وعرفنا كده مين هي فيهم ابرد طبقه، هنفتكر على طول ان هي ميزوسفير. طب ليه الميزوسفير ابرد طبقه؟ عشان فيها الحراره بتكون تقريبا نيجاتيف 90 سلسيوس، يعني نيجاتيف 90 تقريبا 90 تحت الصفر. طبعا رقم مخيف قوي قوي يعني، او رقم يعني حراره قليله جدا جدا، يمكن ما حصلتش خالص على الارض. لكن طبعا ده في الميزوسفير، الطبقه الثالثه من الغلاف الجوي، ممكن توصل فيها الحراره نيجاتيف 90 سلسيوس اور 90 سب زيرو تمبريتشر. طبعا درجه قليله جدا جدا ما حصلتش على الارض خالص قبل كده. تاني the coldest layer in atmospheric layer or the coldest atmospheric layer is the mesosphere. طب نفتكر برضه تاني مين هي كانت the hottest layer، احر طبقه؟ طبعا هي اكيد من اسمها thermosphere، يبقى thermosphere is the hottest layer in the atmospheric layer. طب بالنسبه للتروبوسفير والستراتوسفير، هل فيهم طبقه تتميز ان عندها حراره منخفضه قوي او عاليه قوي؟ لا، هم طبقتين الحراره فيهم كانت بتقل بشكل جرادولي، خصوصا طبقه التروبوسفير، ودرسنا لها قوانين مهمه قوي ازاي نحدد فيها temperature at a certain height. يبقى التروبوسفير ما اقدرش اقول فيها hottest او coldest، هي فيها temperature بيحصل لها decrease with the increase in the altitude، يعني اقدر اقول temperature decrease as the altitude increase. كل ما بطلع فوق الحراره بتقل with 6.5 Celsius for each 1 كيلومتر، بمقدار تقريبا 6.5 درجه سلسيوس لكل 1 كيلو متر. ناخد بالنا تاني، الهوتست لاير احر طبقه هي ثيرموسفير، لكن الكولدست لاير هي ميزوسفير. نروح لسؤال تاني. بيقول لي element of group 7A are known as alkaline metals, halogens, alkaline earth metals. طيب نفتكر مع بعض، قلنا السؤال ده حالا يمكن من 5 دقايق تقريبا. جروب 7E سميناها ايه؟ سميناها هالوجينز. طب يعني ايه هالوجين باللاتيني؟ هي كلمه لاتينيه معناها forming salt. طب ليه هي forming salt او ليه اسمها هالوجين؟ نكتب مع بعض كده مين الجروب ديت وايه حكايتها. جروب 7E اوكي سميناها هالوجين. مين هالوجين؟ فلوراين، كلوراين، برومين، ايودين. طب هم دول سولت؟ بصراحه لا، احنا اتفقنا من ايام سنه اولى بريب 1 عشان يكون في سولت لازم يكون في 2 راديكالز او 2 ايونز، يعني بوزيتيف مع نيجاتيف، وكل الجروب دي كلها نيجاتيف، يعني ناقص لها حاجه بوزيتيف عشان تبقى سولت، صح كده؟ كلهم كده ناقص لهم حاجه تبقى جنبها عشان تكون سولت. فور اكزامبل مثلا سي ال ده عشان يبقى سولت لازم يكون معاه ان اي مثلا، فور اكزامبل يعني كي سي ال وهكذا، اي حاجه اي ميتال معاه. طب يبقى الجروب دي سميناها هالوجينز ليه بقى؟ عشان هتعمل رياكشن مع الميتالز وتبقى هالوجين. تاني كده جروب 7E are called group 7E or sorry group 7E is called halogens because they will react with metals to form halogen or to form salt. هي هتتفاعل مع الميتال عشان تكون سولت وبعد كده تبقى سولت، او بعد لما التفاعل ده يتم هتكون سولت، لكن هي دلوقتي مش سولت، هي هتكون سولت. يبقى كلمه هالوجين معناها forming salt، يعني مكون الاملاح، هو اللي هيكون الاملاح عشان لما يعمل رياكشن مع الميتال، باعتبار مثلا يكون يعني كانه كده بيقول لي هي هتبقى سولت. زي بالظبط كده لما بابا في البيت يقول لك يا دكتور
هو انت دكتور دلوقتي؟ انت لسه في بريب 2. طب هو بابا كده واثق فيك انك انت شاطر قوي وهتذاكر كويس ان شاء الله وهتبقى دكتور. فكأن احنا بالظبط واثقين في الجروب ديت اللي هي الهالوجين، واثقين ان هي هتعمل رياكشن مع الميتال وهتبقى سولت ان شاء الله قريب قوي. يبقى جروب 7 ايه تاني سميناها هالوجين. ليه؟ لان هي forming salt because they will react with metals to form salt. ممكن تتفاعل مع الميتال وتكون salts. Another question that says there is a point bond between water molecules. درس الووتر درس مهم قوي ودرسنا فيه معلومتين مهمين جدا عن البوند اللي موجوده في الووتر. طب نفتكر مع بعض قبل ما نجاوب السؤال ده، بس نقول كده التشويسز تاني كده. there is a point bond between water molecules, ionic bond, hydrogen bond, covalent bond. طب نرسم مع بعض كده ووتر موليكيول. احنا اتفقنا ووتر موليكيول اسمه H2O، يعني بيتكون من 2 hydrogen atom and 1 oxygen atom. طب يعني هو HOH صح كده؟ HOH ده تركيب الووتر موليكيول. اتس اوكي HOH. طيب البوند دي الرابطه دي اللي موجوده من ال H وال O هنسميها ايه؟ هنسميها سنجل كوفالنت بوند. خدنا كده في بريب 1 ان البوند اللي موجوده بين اي اتنين نون ميتال زي الهيدروجين او الاكسجين بتكون حاجه اسمها كوفالنت بوند، وليها انواع سنجل ودبل وتريبل. طب امتى تكون سنجل؟ لما يكون كل اتوم بتعمل شير وذ 1 الكترون. طب هنا الاتوم الهيدروجين عنده كام الكترون؟ هو 1. عارفين كده من ايام بريب 1 برضه والسنه دي كمان اتاكدنا ان الهيدروجين عنده 1 الكترون بس. طب هو عنده 1 ممكن يعمل شير بكام؟ شير ب 1، ما عندوش اكتر من كده. طب الهيدروجين ما دام عنده 1 الكترون هيعمل شير ب 1، يبقى البوند اللي موجوده مع الهيدروجين واي نون ميتال تاني هتكون اسمها سنجل كوفالنت بوند. هتكون اسمها تاني سنجل كوفالنت بوند. طب ده بالنسبه للووتر موليكيول واحد بس، سنجل دي هنسميها كده سنجل كوفالنت بوند. طب لو انا قلت ووتر موليكيول زي السؤال ده بقى كده، يعني عندي موليكيول تاني HOH، موليكيول تالت HOH وهكذا. الووتر موليكيول دي كلها عندها سنجل كوفالنت بوند طبعا، اوكي كلهم زي بعض. طيب لو حبيت اقول البوند اللي موجوده بين ووتر موليكيول يعني ايه؟ هقفل على الموليكيول دوت كده، نقفل عليه كويس قوي عشان ما نلخبطش بس، وده موليكيول تاني وده موليكيول تالت وهكذا. لو في بوند ما بين الاو ديت والاتش بس ما بين موليكيولز مختلفين، زي السؤال ده ما بيقول لي كده there is point bond، يعني في بوند اسمها ايه؟ ما بين water molecules جزيئات الميه، يعني ما بين موليكيول تاني. واحد يقول طب ما هي ما هنا OH وهنا OH، لا مش هي طبعا، هنا OH بس في نفس الموليكيول in the same molecule، لكن هنا O مع H O من موليكيول و H من موليكيول تاني، يبقى كأنها كده ما بين water molecules. تاني كده الفرق بين البوند ديت والبوند ديت، الاتش والاو هنا في نفس الموليكيول، طب الاو والاتش هنا في موليكيولز مختلفين، يبقى لما يقول لي ووتر موليكيولز بيكون في بوند جديده خالص بنسميها هيدروجين بوند، ودي بوند مهمه جدا ولو انها ضعيفه قوي لكن بتدي للميه abnormal properties، خواص غير طبيعيه. احنا درسنا كده في درس الووتر ان الميه عندها properties يمكن غريبه شويه او abnormal بسبب البوند دي، بسبب الهيدروجين بوند. يبقى لما يقول لي كده حتى في give reason مثلا، give reason water has abnormal properties، ليه الووتر عندها خواص غير طبيعيه؟ due to the presence of hydrogen bond inside or between water molecules. ناخد بالنا هنا بقول water molecules جزيئات الميه مش جزيء ميه واحد بس. تاني كده انا بقول there is a between water molecule، هقول hydrogen bond، يبقى السؤال ده هيكون اجابته فعلا hydrogen bond. there is hydrogen bond between water molecules. By this question, my dear students, I'm afraid we have reached the end of our episode for this semester, the last review that we have studied, or that for what we have studied for the first semester. Now I must say to you goodbye and thank you. Till we meet again next Wednesday, inshallah, for the first episode for the second semester. Now, thank you and goodbye. Thank you.